Voilà, c'était tellement captivant qu'on n'a pas fait attention qu'on avait dépassé la première heure. On va demander à Asdin de revenir. Voilà. On a été coupé, désolé. Walid, Riwani, bon, c'est Asdin, il est là. On va revenir avec Asdin Amara. فوالا. Là, on est revenu. Ouais, شوف. دوك moi d'habitude تنشوف تيبان لي الكرونو بان الساعه سالات، ولكن هادشي اللي تتعاود تالمون ديتيني ودوختيني مشيت شهيت. باش نقول لك راه عرفتي شنو هو مراد وحق الله، سي با بور مو فونتي ماشي حاجه. انا كون جو مو راكونت ا موا ميم هادشي تنفرح غير في المرايه بوحدي. حق الله الزين راك قد سبيسيال، راسك راك ما. سبيسيال. الوغ شوف شوف تنقص زيد قلتي لي تنقص قلت تنقص قدام المرايه وتبقى ندير ولا اللي انت عفريت ولا. يا رضا في والديك. ايوا شوف. دونك قلتي لي مشيتي بديتي هزيتي الهجوج وبديتي بديت نلعب ويدور فيا العربي قال لي ما نلعب. قلت له انت قال لي تخربق عليا تقوس عليا انت. قلت له وحق الله لا تاعي. قال لي لعب لعب لعب. بقيت نلعب هكا. بقيت يشوف هكا. هو يقول اش بلاني بيك يا قلبي جاتك الحزان من كل جوا. دار في علال. قال له اللحن اللي كنا تقلبوا عليه هو جابهم قاد. اجي علال الله يعطيك الصحه جيب البانجو معك. جا علال قال له شد من عنده هذا اللحن الله يعطيك الصحه شد من عنده باسكو ما كاتبين ما والو. جا علال قال لي لعب عزدين لعب. بقيت نلعب انا بالقنبري وهو تلعب بالبانجو. انا تلعب بالقنبري بقى يسمع هكا. بعد بدا يدير بقينا نلعبوا وما ديرنا هكا. مشات هكاك سالينا داس عام عامين. اون سو فوايي طون زون طون تنشوفهم. بقيتو على الاتصال لا ديما الاتصال. واحد النوبه انا مشيت لباريس تنتسرى وكانت فيا بليه تنمشي للباربيس وتمشي عند ابراهيم مناصر اللي تيدير الكاسيطات وديك باش نشوف واش خرجوا شي حاجه جديده. انا مشيت وانا نلقى هذه اللي هاد اللي قالنا قبل السيف البتار. الكاسيطات خرجت سميتها السيف البتار. درت بروميير فاس فيها زايد الهم، دوزيام فاس فيها السيف البتار، والاغنيه الثانيه تسمع اللحن تاعي. جاتني البكيه والله لا مرة جاتني البكيه. قلت تو سكو جو لي ريبري بوندون دي زاني تنغني الاغاني تاعهم ما تنخلصهم ما تعطيهم حتى شي حاجه وتربح الفلوس بهم. انا رديت لهم الصرف صافي. انا كيت معاهم. وقالوا لك ويتون في لا سوربريز ولا قالوها لك؟ لا تا دازت الايام واحد النوبه وانا سمعهم تيتغنوا. طالع هو تيقول له هو انا عزدين انا يلا عيط لعزدين يلا عيط لعزدين. اجي قال لي عزدين اجي لما عطيتي ديك اللحن. قلت له انا اللحن عطيته لكم كاملين. عطيته لكم. قال له اشتي جو با دير لو نو. قال له اشتي هو عطاهم لكل شيء. عطا اللحن لكل شيء باسكو جو بونس كو الناس الغيوان كانت عندهم واحد الطريقه باش يقسموا الفلوس. شي يديروا سوبوزون كي تعيطوا له لا كاسيت هما باش هما كانوا تيبيعوا اغاني تيبيعوهم لابراهيم وناصر فهمتيني. هذاك ملي تيشري من عندهم 4 اغاني تيعطيهم باغ اكزومبل نتفرضوا 20 مليون 20 مليون ويخرج جوج اما يخرج 50 مليون. سي با بروبليم فهمتيني كيفاش. عطاهم واقيلا 20 مليون. شي يديروا تياخذوا 10 مليون تيقسموها بيناتهم. و10 المليون تيديروا لها اغنيه شاك شونسون فيها 25000 درهم. هذيك 25000 درهم فيها باغ اكزومبل 12500 درهم لي بارول 12500 درهم اللحن. داكور. فهمتي كيفاش؟ بيان سور بور انكوراجي او سان دو جروب نيت كل واحد. هو ماشي واحد يخدم واحد ما يخدمش. داكور. فهمتيني هكا كانوا جو بونس.
Je ne dis pas une vérité absolue. اه Je pense que ça se passait comme ça. Je pense, تري hein. بيان تري بيان. مي اون توكا انت Ouais. انت سمعتي هذاك اللحن ديالك مع في هذيك لا شونسون؟ والله اخويا مراد لا بكيت. اه والله لا بكيت. اش تقول هذيك الاغنيه عز الدين؟ مقواني في الدان كان عامر سبايلو مرفوع على السماء وتلالي، غير الكلمات دابا مع العقل مشى، ما بقيتش عاقل بزاف. باقي العقل. مقواني. اه باقي مانيفيك. العقل. T'imagines c'était impressionnant. قال لك mais الرباعي جو سوي اغريابلمون امبرسيوني سي عز الدين. ah ben ça fait سي plaisir. احمد ناوي قال لك عز الدين شوميش عمارة اكس دي فيني لي بلا فيلمي وكوا. لا فيني لي بلا وكوا صافي، ما صافي. خصنيش نمثل بزاف، ما خصناش نعيقوا بزاف. دونك زيد اخويا. فهمتيني. دونك مع الكره وديك الشيء، ملي مشيت تلعب الكره تما وديك الشيء، كنت تلعب مع واحد كنت tu as le plaisir de jouer de la musique, tu joues toujours de la musique, tu vois. دونك تلعب مع واحد الاخوان، مع واحد الاصدقاء، تلعب معهم وديك الشيء طون طون طون، ملي تكون شي بريسيرا ماشي حاجه لونام ماشي حاجه تلعب معهم. مي عرفتي شنو كنت ضايق باسكو النيفو اللي خليت فاس ماشي هو ديك النيفو اللي كان مع ديك الدراري صحابي مونبولي. عندك اه اه وانا قلت لا عرفتي شنو، الواحد اللي نقد معاه الميل مزيان هو نبيل الخالد. نبيل سي نبيل الله يودي. نبيل ديك الساعه كان تيدو، ما عرفتش تيدوز ديك الساعه. مشيت انا باش نجيبو، تقيدتو في لافاك، لقيتو في ليكول نوطاريا. اسمع هادشي بعداك بديتي بترونسفير من كوليج لكوليج ولا من ليسي اييه. لليسي وبقيتي غادي بيه عاوتاني ديتي عاوتاني قيدتي في النوطاريا. باسكو ديك الساعه باش دير الباسبور نتاعك خاصك اون انسكريبسيون، داكور وي افيكتيفمون. والانسكريبسيون ما كانت سهله، صعيبه بزاف. اكزاكت. مشيت انا قيدتو في ليكول نوطاريا على اساس يجي يدوز لو كونكور دونتري. حنا راه غير باش ياخذ الباسبور بعدا هي الاولى. باش يقطع. فوالا خاصك الباسبور باش si tu n'as pas d'inscription dans les années 79 80 ماشي حاجه، الباسبور ما تاخذوش. اكزاكت كان صعيب الباسبور كان فيه الباسبور. كلشي، الباسبور كان فيه الفيزا كان فيه كلشي. فوالا. دونك هي هذيك قيت نبيل باش سميتو من زر طاح هذيك العام. الباك هو كان تيدوز الباك en 1980 جو بونس 81. هذا نبيل خالدي. نبيل خالدي. ديك العام الباك كانت بروميير ودوزيام سيسيون، بروميير سيسيون ودوزيام سيسيون متابعين، ماشي وحده في جوان ما والاخرى في سبتمبر، لا السكوم. اكزاكت. دونك ما قدرش يجي لانسكريبسيون. دونك الا مشات له ما قدرش يجي، شنو درت انا؟ اسمع هادي يا مراد، مشيت لعند واحد الطبيب، واحد الطبيب اللي كان معروف مونبولي كبير. مشيت عنده قال لي بونجور صافا هكا، وخرج عندي غير بالبينوار صافا. قال لي كومون تو تابيل؟ قلت له نبيل الخلدي. يا ربي سمح لنا يا ربي سمح لنا. والله قلت له نبيل الخلدي. قال لي وي. قلت له فوالا جي مال او بغا جو بو با باسي ليكزامان هادي، كنت ندير واحد الباندا في يديا، جو بو با بروند لو ستيلو، وراه بغيت ندوز دوزيام سيسيون. قال لي بون سي لو بواني؟ قلت له وي سي لو بواني اللي قال لي وي افيكتيمون با يخير وعطاني لاردونونس. عطاك خديت لاردونونس ومشيت عطيتها للاخرين. ونبيل جاب سبتمبر، جا دوز ليه بروميير دوزيام سيسيون وجا من بعد. فوالا جا عنديهم تما هو جالس. وعندك الزهر ما جاش الطبيب نهار ليكزامان. ودرنا فرقه الموسيقى انا ونبيل ورشيد ودنبا، ولعبنا اون اوروب بارتو، لعبنا اون اوروب بارتو. بداو تيلعبوا معنا ديال جازمان كبار ولا تيلعبوا معنا. غير انا كنت عندي الكره والموسيقى ما كنتش نقدر ندير قدهم ديك الشيء. من بعد رشيد طارق عرفتي مشى مع فوديل، مشى مع الشاب خالد، مشى مع هادو كلهم. رشيد تا هو كان معكم؟ لا نبيل. نبيل كان بيان سور. دابا حنا الفرقه نتاعنا بقولت لي تشهرات مزيان، فهمتيني تشهرات مزيان. كانوا شي وحدين عاد بداو بحال سميتو هذا اللي قلتي طه، رشيد طه. كانت الا مع ديك الفرقه نتاعو كارتيجو بداو تيمشيو له الناس.
دونك كنت il a fait le tour d'horizon قالوا له راه واقيلا واحد الفرقه تتلعب ديال مونبولي هذا راه مع واحد تيلعب العود مزيان وان بيركسيونيست افريكان تيلعب معاهم مزيان وديك الشيء جا خدا ثلاثه ديال الدراري اللي معنا انا وثلاثه خدا رشيد سباعي وخدا ديمبا كوليبالي ونبيل انا Ah, شكون d'accord. انا برومييرمون ما نمشيش نلعب Ouais. دوزيام كابيتان ما يمكنليش سيكون Ouais. كابيتان ما نلعبش قلت راك عارف 10 الشرويطة زيد زيد. لا غير المشكل اللي كان عندي كوم تلعب الكره جو بوي با فير اوتون دو كونسير كو وهما كانوا محتاجين يلعبوا بزاف اكثر مني هي هذيك فاش نبيل دخل معاهم مزيان مع رشيد طه ودار معاه يا الرايح ودار معاه ديك الشيء ومن بعد جا واحد المناجير نتاعو دا يدير دي كومبوزي الفوديل ومن بعد فوديل عيط له واحد باش يمشي يخدم مع سميتو الشاب خالد فوالا تشي Ouais. Donc, tu هاد marques le foot, la chanson, واه et bien sûr, من بعد عاوتاني ça y est, il faut installer وهادشي كلشي داير فات الكرة فات دابا هادي. الفوت آه. دابا الفوت ملي ساليت الفوت زعما في واحد الوقيته جافي شي 33 ans 32 33 ans كوم جافي باسي دي ديبلوم تاعي Mhm. وليت خدام في واحد سميتو سونتر فورماسيون دو فوت Très bien. فهمتيني دوزتي لي ديبلوم هذاك وي الوقت. وي اه فوالا هذا بيان اللي سور كاين مي تيقول لك. فاسون تما ما يمكنكش تخدم الا ما عندكش ديبلوم امبوسيبل ما كايناش تو بو با Ouais. فهمتيني انا عندي ان بروفي ديتا 2 فهمتيني وبيه كنت خدام جيتي Bon. كانت عندي واحد المنطقه لو نور ان بو دو مونبولي كانت عندي سي تو فو ليكيفالون دو واحد une quinzaine de villages qui étaient centrés sur un terrain de football كان عندي كاستري سان بوزيل دو مونميل جاكو طاطاتين هادو الوليدات كلهم تيجيو يدربوا تما توا D'accord. وكانوا عندي معايا شي 12 ديال لي زونترينور انا هو الشيف تاعهم Très bien. دونك جو بريباري تو سا وتنخدموا لي ماتش راك عارف الكره عاد زعما نورمال وبقيت معاهم بقيت خدام شي 6 سنين هكاك 6 Ah, سنين ما d'accord. 7 سنين مع شي مونبولييه 6 سنين مع Montpellier. c'est une filiale de Montpellier parce que Ah, tu sais les d'accord. structures dont je me bats Anna souvent Ah, ah, que j'avais essayé de reproduire au Mas de Fès c'est que تكون عندك فرقه داكور هذيك الفرقه ما يمكنلاش تستحمل لا ريجيون كامله اش exact. تدير تعاقدات مع هذه بحال دابا المغرب فاسي اه بحال المغرب فاسي دير مع ازرو باغ اكزومبل ودير مع ايموزار ودير مع فوالا اكزاكت. شوف واخا ما نمشيوش حتى الايموزال باسكو اه بعيده 30 40 عندك باغ اكزومبل بن سوده عندك مع سميتو باب فتوح عندك مع هذه باسكو يا بوكو دو دايوغ ce qu'on avait réussi quand on était au match de Mlikot al Maghrib Classique, comme directeur général du club, c'est que كنا درنا اتفاقيه مع واحد الفرقه اللي عطاتنا حلحول با معمر عطاتنا واحد الوردي عطاتنا بزاف هادو كلهم فهمتيني وي مي هي مونبولي الكبيره اش تدير تعطيك بحال لعبتي كيما لا فرانشيز وي تعطيك لا فرانشيز هنا ولا وتعاونوا تعطوك لا ميثودولوجي اوسي كيفاش غتخدموا ولا فوالا لا ميثودولوجي وديك الشيء كيفاش هذا وحنا تنخدموا فهمتيني نو سيتي مانيفيك وتعاونوا فينونسيرمون كان تعاونوا هذوك لي كلوب فينونسيرمون ولا لا لا tu sais هاد لي كلوب هادو تما سون سي سورتو لي ميري كي يديروا باسكو خصهم تنشيط رياضي دونك ils avaient des subventions il y avait beaucoup de subventions فهمتيني هما خدامين هكا bon c'est pas des milliards mais bon le cercle associatif en France et tout c'est pas la même chose les mairies pour la vie du village ou la vie du smito bon surtout le sport زعما كان عنده اقبال كبير ودونك تماك فين ربطتي علاقات كبيره مع نيكولا تماك اللي فريمون فوزافي شحال ديفلوبي نيكولا شحال ملي كنت ما كان تيبغيني بزاف ايتو وبقات علاقه كبيره لا تشتي مني ما كنتش معنا مني جا المونبولييه ما كانش ما شفتوش لا j'ai beaucoup travaillé من بعد مني جا لهنا on a commencé à travailler ensemble dans son domaine à lui qui est tout ce qui est ramassage de poubelles et tout j'étais un peu son conseiller avec ses administrateurs هنا وديك الشيء donc on travaillait beaucoup انا وياه فوالا مي الكره باش نزيد قلت لك خاصك ساعتين اخرى واقيلا باش لا اكزاكت الكره مازال حنا غنرجعوا للكره في المغرب عاوتاني من بعد زيد باسكو الكره ملي جات واحد الوقيته عرفتي مو جو ساتور ملي تنوصل لواحد الوقيته ما تبقاش نقدر نزيد فهمتيني درت شي 6 سنين بديك لي سونط 6 سنين هكا تقريبا
وجاتني une opportunité de rentrer en association مع واحد الناس اللي قدموا لي اللي ما كنتش نعرف pour acheter un cinéma à Montpellier et le rendre la plus grande salle de spectacle à Montpellier. واو. وعرفتي شنو؟ دورت الورقه هكا وقلبت الراس. صافي. مشيت شاركت مع هذوك شرينا سينما ورديناها احسن سال دو كونسير في مونبليي. ديال شحال كاباسيتي؟ 1500 بيرسون لتحت. البالكون ردينا ريستورون. لونتري تاج درنا فيها ان كافي كونسير. كانت عندنا اون راديو اف ام سميتها راديو اليغاتور كي ايميتي ا 300 كيلومتر على روند. اي با لينو هشام تيقولوا لي لا راديو طز يا ولد طز. لا انا بديت شحال هذه لا راديو لا ما كنتش نديرها لا ما كنتش نديرها كانت عندنا nous appartenait tu vois. مزيان. Là, j'ai jamais fait de radio. Là. Et ça vivait de quoi quand tu lançais une radio comme ça? C'était quoi? Comme des sponsors ou là qui va? Là, parce que moi, les associés que j'avais, كان معايا un avocat, François Chassin, son frère, qui était spécialiste de la greffe de la main, ou leur beau-frère, qui lui était agrégé en anglais. Très bien. شوف عالم كل واحد جاي من عالم سميتو. Incroyable. Donc, François Chassin, il a été le premier à se battre pour les radios libres en France. Eh ben. En tant qu'avocat. Et il fait partie de ceux qui ont خمجوها Mitterrand سميتو حل les radios libres. Les radios libres à l'époque, ouais, exact. فهمتني؟ وحنا لا راديو نتاعنا elle ne marchait pas avec le sponsoring. حنا كان عندنا زيرو سبونسور rien du tout. ما عندناش لي زانفورماسيون ما كاين والو. حنا كانت مراد تيدير الروك فلان تيدير ريغي فلان تيدير كانوا دي باسيوني كانوا تيجيو كل واحد عنده ساعه ونص ساعتين على حسب سبيسيال ميوزيك. كنت تبغي écouter du jazz تسمعوا نهار الحد بالليل الا بغيتي تسمع شي حاجه تو سيتي فليب دخلت في ديك عاودني دخلت في ديك شي الليل ولا مشكله فيلم وتعشى مع ستينغ وتعشى مع ليني كرافيت وتجلس مع جون ديف ولي كيور ومع ومع هادو كلهم دازوا شكون هما لي غران ارتيست اللي دازوا عندكم تماك؟ بلاتي لا غير تفهم دابا حنا دازوا عندنا حنا فوزي 200 كونسير باغ 200 صرا في العام باش تفهم. واو حنا لافونتاج كون افي بلاتي نزول امين بيروك صيفط لي واحد ميساج لافونتاج كون افي c'est que on était ouvert jusqu'à 4 heures du matin. Donc il y avait des méga stars qui venaient, mais elles allaient jouer au Zénith. D'accord. هذا كان بحال لافتر هذا سي لافتر. والله يعطيك السر. حنا on a créé لافتر وعاد الناس بدات يسميوه لافتر حنا درنا قبال منهم. Ouais. Donc فهمتيني بحال تيساليو السهره نتاعهم الوحده ونص حنا on avait un restaurant qui était ouvert jusqu'à 4 heures du matin. Donc الناس تيجيو ياكلوا. انا تنهضر مع هشام بعد نوبه طلعتي ويلي دوفيل لي كيور ديبيش مود الحمار قال لك سعيد قرب قال لك كون مينيستر كنتي مينيستر غدير هادشي هذا. نعاودوا على مينيستر واحد النوبه جاو عندي واحد النوبه ماسور عيطات لي قالت لي عز الدين راه جاي واحد الناس زعما استقبلهم مزيان تما عندك وهذا وجاو عندي افيكتيمون سي دو كوبل جاو عندي مع 3 د العشيه ديك الموضه حنا في 3 د العشيه سي كالم يا بيرسون تبغى عرفتي ديك الشيء الليل تيبدا حتى الليل. ايوا جلسوا معايا بقينا تنهضروا ديك الشيء واحد الساعه قالوا لي بون حنا نمشيو دابا نجيو بالليل. قلت لهم شوفوا ملي تجيو بالليل هذه تمشيو لواحد الجهه تما راه باش عندي واحد السيد باش يدخلكم. قال لي علاش؟ قلت له تجيو قلت لهم تجيو تشوفوا. ملي جاو مع 9 ونص الليل مال 10 كانوا شي 400 ولا 500 واحد في الزنقات يتسناو داخو. قال لك لو ديناميك ستينغ سي اون ترو ستوري سي اون هيستوار فري اللي تيقول عز الدين سي فري هذا نقول لك. لا غير باش نقول سي ركراكي سميتو ياك ركراكي. لا الوغ ستينغ سي با ان ديني. ستينغ عيط لي ان اجون صاحبي ميشيل
قال لي عزدين واش عندكم لو ريستورون الفوق حل؟ معيش تيحل. قلت له تيحل مع 8. قال لي اسكو تو بو ملو ريزيرفي من 6 ل 8. قلت له لمن؟ قال لي راه شوف عندي انا وستينغ، راه ستينغ بغى يشرب لابيرو ترونكيل تما، باسكو هو كان قال في واحد لوطيل قدامي جوج قدامنا متروبول، وسميتو الماناجير تو فرانس صاحبي. لي هذيك عيط لي ميشيل قال لي هذيك، قال لي اسكو تو لابا؟ قلت له وي مو جو فيتر لابا. قال لي صافي راني جاي حنا نجيو. هي هذيك بقيت جالس انا واحد شي وما جاوب جوج. هو وياه. جاوب كده هو وياه مع ستينغ يبارل اوسي اون فرونسي وي فهمتيني. وي. بقينا نتذاكروا ديك الشيء، بقى قال شي كنا جالسين شي ساعه ونص هكاك. ما هو باش اللي عجباتو بزاف بقى يضحك. كان ملي تدخل عندنا الريستورون اون فاس تتبان لك واحد لافيش كبيره، هو قابط الفيولون ديك انجليش مان نيويورك. وي وي بيان سور. هو دخل وشافها قلت له راه جو فيان دو لاشتي، غير بحيت انت راك جاي جو فيان دو لاشتي. هي ماشي هي عندنا قديمه. كانت عندكم. لا عندنا ايوا هذا دونك بقيت عايش في ديك العالم ديال هكذاك لو سبيكتاكل قلتي بزاف ديال لي زارتيست دازو عندكم وبيان سور. لا انكرويابل والله ما نكذب عليك اخويا مراد، انكرويابل. الوغ دوزتي هذاك الوقت تماك، ان جور ان بو جور قلتي يلاه بركه علي نجمعوا الباليزه ونعاودوا نرجعوا للبليده. Ouais, bah, شوف je devais rentrer en 86 ouvrir un piano bar. انا واحد صديق نتاعي سميتو رشيد العراقي. 86 on voulait ouvrir un piano bar في la corniche في الدار البيضاء، في با لوان دو فوندونغو، فين كاين دابا ديك المحل سميتو فوندونغو. وديك الساعه ما كان حتى شي حاجه كاع. on devait reprendre une villa ديال sa sœur ونديرو فيها لو بروميير سميتو. معنا كنت في الموسيقى وديك الشيء، باغي نبقى نجيب لي جروب وديك الشيء. بيان سور ça c'est pas fait. بقى فيا الحال باسكو جي بيردو ان ان اي كيلك اون فري ماشان عرفتي كير واجي وهذا وشوف يكون هذا فيه المعاود كبير. مي كوم سا مافي دوني لونفي دو فير كيك شوز او ماروك. قلت بغيت ندخل. ملي جاو لي زاني 94 80 93 80 زعمت قلت خصني ندير شي حاجه في المغرب. هو في الاول شنو بغيت ندير؟ كنت باغي ندير شي ريستورون اوريجينال. قلت غادي نمشي للميريكان غنشري واحد، كاين واحد القنت تما سميتو لو سيمتيير دي زافيون. غنشري شي طياره وغادي نقسمها وغادي نجيبها ونركبها هنا وندير فيها ريستورون. شوف الفليب. كنت غتجيبها هنا تقسمها ياك بعداك راسيغمون. لا تما مقسومه باسكو تما aux États-Unis les gens peuvent regarder sur internet, ils peuvent mettre cimetière des avions. Je crois que c'est dans l'Arizona ما عرفتش قنت هكا وتدير هذا الشيء. قلت غادي نجيب شي هذا. ملي مشيت تنسقسي هنا في المغرب قالوا لي راه لا سيكوريتي ما يخليوهاش الطياره تجيبها مقسومه هذه. فشلوني. قلت شنو ندير؟ قلت غادي نشري واحد 4 لي فاغون دو تران ونديرهم جوج قدام جوج ونزول ديك لي كلوازون ندير ريستورون فوق السكه وداك الشيء. المهم انت ما باغيش الحيوط هادشي. لا ما باغيش الحيط. لا ما باغيش الحيط. انا شو دون تعرفني دون فليب توجور دون يا هذيك تران هذيك. عاود جيت لهنا بسلا كان هنا كاينين واحد لي فاغون ديال ما عرفت شكون. جيت لعند ديال الوان سيف حاطينهم كنت باغي نشريهم ما بغاوش. غير تيبوراو تما ما خلاو ما بغاوش. هي هذيك. دخلت للدار tu sais comme je suis toujours à la recherche de faire un truc nouveau. واحد النوبه جو فويتي شي حاجه وبان لي واحد الباطو ديال الميسيسيبي هذاك اللي فيه ديك الروايط تيدورو هكا فهمتيني. وي بيان سور هذوك ديال بقيت نشوف هذه بخير بحال اللي في الفيلم كازينو. قلت له هذه هي اللعبه. بخير. راه عندنا ام الربيع، عندنا سميتو هذا اللي قلت قنيطره، عندنا بورقراق، عندنا هذه. بقيت ديك الساعه عندنا غير البوطان. بقيت نقلب كونستركسيون نافال وانا نطيح في واحدين في غوايون. عيطت لهم في التليفون قلت لهم بونجور سافا هذه واش تديروا الباطوات هذه واش بحال هذوك الميسيسيبي؟ قال لي وين حتى نديروهم حتى هما هذه بقينا نتذكروا هذه. لا غداو ما خداو ان بتي كوكو جاو لعندي. هذيك الساعه جاو طياره والله القسم اخويا مراد جبت لو جور. جاو دخلوا عندي بونجور سافا هذه بقينا نتذكروا هذه كاسكو ولي فيغ كيفاش. هما يقولوا لي ملي قلت لهم شحال الثمن تقريبا هما يقولوا لي واحد الثمن خيالي. زعما جو بونسي با سا. نقول لهم مالو باطو.
جيت انا قلت لهم شوف انا ندير معكم حاجه، انا نشري من عندكم لو سافوار، اجيو لعندي نخلصكم وندير الباطو تما اللي بغيتو نشريه لكم. بقاو هكا. ايوا تعرف دو فيلون ايكوي هكا، عيطت لخويا مون غران فير تنهضر انا وياه، قلت له اشنو اش تندير هادي، قال لي ماك تصدع راسك اجي عندي مو شو كونفلون سانت اونورين راه يا دي بينيش. قلت له بون لي بينيش بون طاح قال لي جيت تشوف راه كاين دي بينيش ريستورون، دي بينيش هذا دي بينيش. قلت له صافي داز شي سيمانه هكا كنا نطلع لعندو. طلعت والو لعندو درتي فيكساسيون على هذا البروجي هذا. درت فيكساسيون تو فوا لا شي فوق ما تشد عليك شي باب بحال شي وحده تتحل. اكزاكت هادوك جيت عندهم فرحت ملي جاو قالوا لي الثمن، عاود طاح لي المورال مي هضرت مع خويا عاود حل لي الباب عاود دخلت فهمتيني وانا ماشي. هذه تطفى هذه تتشعل هذه تطفى هذه تتشعل. مشيت شفت هذاك الشيء جا قال لي مون فخير قال لي شوف راه كاين هنا مي تو بو الي سور لا سين راه كاينين عاوتاني بزاف هذه. مشيت لتما بقيت ندور ويبان لي واحد غزال كوم سو كو جو سويتي. بقيت نطلل هكا من الشراجم تنشوف ويخرج لي واحد سيد ان جون بونجور قال لي سي بور اون ريزيرفاسيون. قلت له نو سانسيرمون نو. قال لي سي بور علاش تطلب؟ قال لك علاش تطلب؟ قلت له سي تري جولي فريمون سي سوبر سامبا وهذه. قال لي بون قلت له باسكو جي لانتونسيون دو فير لا ميم شوز ا رابا au Maroc. بقى يشوف فيا هكا ويدور قال له او le Marocain là-bas il veut faire ça au Maroc. Péniche au Maroc. قال لي رونتري دخلت لقيت واحد صاحبه فهمتيني شريكو ان فرونسي دو كازابلانكا. قال لي ابون tu voulais faire ça où؟ قال لي je peux te tutoyer؟ قلت له bien sûr. قال لي tu veux faire ça où؟ قلت له je veux faire la même chose à Rabat. قال لي ben dis donc c'est costaud hein. قلت له ben moi ça m'intéresse j'ai vraiment c'est super هذه. قال لي جلس معنا واش تغدى معنا وديك الشيء هما شادين باش يخدموا غير بالليل ومساكن جلسوني بقيت معاهم شي 4 سوايع. اسمع اخويا مراد اسمع زيد قول لي ملي سالينا وكنت نمشي بحالي قال لي عاين مشى للبيرو جا عطاني لي بلان ديال لابينيش عطاني لي بلان كاريمون والله عطاني لي بلان. قال لي عرفتي شنو غنعطيوك هاد مدام لو موان هتمشي راه عندها دي باطو تيتباعوا سي لي بينيش سيتي بحال صندوق الصباط فهمتيني. اكزاكت ولا دير بحال صندوق الصباط. وعنده لا كابين لور تدفع بحال شي بواطه الوقيت خاويه تدفع. اكزاكتومون جيت عند مدام لو موان ايفيكتيفمون شريت عندها الباطو صيفطتني لو نور دو لا فرونس. انا عرفتي راه كنت نجي نعاودك راه طويل. داكشي اللي تدير دابا تتعاود ليا. شريت باطو ديال 40 متر ديال الطول 40 متر وديتو لو نور دو لا فرونس. جيت ستراسبور ودخلت لواحد الشونتي نافال. واو دخلت الشونتي نافال تما. واش اين شونتي نافال خديت واحد لو شونتي نافال عنده واحد لو كوب دو بابا كول. با كانوا مساكن اذا فيرمي لا بواط كون ما جيتش انا عتقتهم ديك البروجي كانوا غادي يطيحوا المكازا صافي. واش اللي غالي بزاف هذيك الساعه في ذاك الوقت لو باطو الكبيره. لو باطو كان حيت كان شنو غتشري لو باطو غتشري عاد لو موتور وكومون سا لا هاد لي بينيش سي كوا لي بينيش بشحال هادي كانوا سيتي بحال قلتي بواطه ديال الوقيد وفي الويدان تيمشيو غير في الويدان. كانوا à l'ancienne les bateaux c'était on appelait ça comme des barges تيكون عاود من هنا وعاود من هنا هما علاش باسكو كانوا تيلمون سميتو يمكن له يهزوا دي طون ديال السيما ديال الرمله ديال الزرع ديال الرز ديال فهمتيني والماء تيعاونوا دونك غير لو فون غليسي تو غير هكا بالعودان وديك الشيء. من بعد ملي طورات القضيه داروا une cabine de marinier لور جوج بويتات صغار افيك لا موتوريزاسيون لا بار باش تيسوقوا وديك الشيء تو. انا كان عندي ان موتور دو 120 شبو ايفيكو فهمتيني راه 240 شبو باردون 240 شبو ايفيكو. دونك سكيفي انا شريته خاوي كان هذاك الباطو اللي شريت كان تيدي غير الزرع ويدي الرمله ويدي ديك الشيء. يفاليك جو ترانسفورم اون ريستورون. تماك وكانت واحد الشركه سبيسياليزي في هذا الشيء فهمتيني.
تعطي هذيك الباطو، هذيك سكون ابيل لا باغ، ديك 30 متر اللي قدامك كلها دايره بحال صندوق اللقيط، الا كالفوت وتيديروا الشراجم وتيديروا هذا يديروا هذا، فهمتي، تعاودوها تيولي كامله، تعاودوها كامله. تولي ان باطو. غير انا جبت لهم لي بلان، اه انا عاونتهم جبت لهم لي بلان سي بيان، ورديتو باطو. صافي. ومن ودابا بعد كان خصني نهبطو. جوستومون، دابا انت صوبتي ليه، خصك تجيبو غديرو في السلا. فين كاين دابا نيت؟ دابا المشكله مراد، كنت فوزي كيك شوز، اه ما كنتش بعد دابا تنضرب الحساب شنو خصني ندير من بعد. المهم تتقضي جو ديك سوي الساعه دون بعد. ان، انا كنت يبان لي منين سالي غادي نمشي مع البحر وغادي نوصل للدار البيضاء. هكا ويلي، بحيث ما عندوش الحق يمشي في البحر هذاك. علاش؟ باسكو توا كي ان بوتي باطو، وي هاد الباطو هذا ما عندوش لا كي، اكزاكت. ما عندوش الكيه، اه ما يمكنلوش يشق سميتو هو عنده التحتاني نتاعو بلاط. اجليس اجليس، ماشي شي لا، الا جات شي موجه تقلبو. اكزاكت. ايوا دونك انا قديتو صافي بخير، وعاد بديت نخمم كيفاش ندير. تنعيط لجهه لو ابغ من جهه اخرى في الاطلنطيك، ديك اللي ترونسبورتي وهذا باش يترونسبورتيو لي باطو تاعي فيه 40 متر ديال الطول وفيه 120 طن. ملي تيضربوا الحساب تيقول لي 120 مليون. اوي اي انا الله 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 الله. شوف راه ملي تنهبط 120 ل 90 مليون تنفرح شي اه شويه، ولاني ما عنديش، اه حيت القضيه بدات تحماض. اويلي راه 90 هذا وانا نقلب كيف نقلب، تندوق حتى من الزهر. قلت له عرفتي شنو، بعد دابا ما بقى الفوق غادي نهبطوا لجهه ليون، حيت قالوا لي خص تهبط من لي كانو، تهبط من لو نور د لا فرونس حتى ليون، ايه باش توصل من ستراسبورغ ليون 15 يوم. هوب هوب هوب. ايه با باسكو الباطو تيمشي بشويه فهمتيني. اه ولا نافيغاسيون في الويدان ماشي عندها هي، بيان سور ريغلومونطاسيون. بيان سور. علاش؟ تيمكنك تبقى تنافيغي من 8 الصباح ل 6 العشيه، حيت الويدان باش الناس اللي تيتصنتوا لنا يفهموا، الواد راه ماشي كله بحال راه تكون ماشي في الواد وكاين واحد الباب تندخلوا للباب، عندنا واحد كيعطيونا واحد التيليكوموند وتتبان لك واحد الضو احمر وخضر. ملي تتوصل للواد من بعيد تتبرك، الا كان عندك الخضر تتبرك تتحل الباب، تدخل ديك الباطون تاعك في 40 متر. داكور. والباب اخرى باسكو كان الباب من هنا والباب من جهه اخرى، تيشدوا الباب. الوغ دو سوليسيون، اما تيخويو الماء باش تهبط النيفو الاخر ديال الواد، اما تيطلعوا الماء باش تطلع للواد الاخر. فهمتيني كيفاش؟ بيان باسكو سور الويدان ماشي قد بيان سور. هو درت هذه المغامره هذه. غير قال لك اللي فاتك بليله فاتك بحيله. اه هذاك اللي كان تيسوق بيا باسكو انا ما كنتش نعرف نسوق اه هذاك الباطو، هذاك اللي كان تيسوق لو ماريني اللي كان معايا 2 جوغ، عرفتي شنو، ملي تجلس مع الواحد تاع 10 عاد تعرفوا مزيان. انا جالس معاه وانا تشوفوا ساعات يتقلق عليا، تيتقلق بوحده فهمتي، كيتني ربعه. دونك خديته بالخاطر وديك الشيء قلت له عرفتي شنو، مونتر مو ان بو كومون اون في بوغ هذا. هو قال بون غادي نعلمو شي شويه باش نخليه نرتاح شي شويه. بدا تيعلمني طران وانا تندير له الخاطر تنقول خصني نتعلم لا يمشي طيح لي هذا ماشي كريس كارديال، ما يسخف ليه ماشي حاجه ومو نعرف تولي كيفاش حاصل ندير. تولي حاصل. سي مفيد قال ضربت مع لك لي زيكلوز. لي زيكلوز، وي سي دي زيكلوز. ما بغيتش انا ماشي مع هكا. او بو دو 2 جور 3 جور اخوك ولا فورمول 1 تنسوق دابا. ماريناريو. ماريناريو لا بروف. شوف بقينا ماشيين جات واحد الوقيته مشينا لماكون، وقفنا في ماكون. حنا وقفنا هو في التليفون جالس يدامز مع مراته وجمع قشاوش ومشى بحالو. خلاك خلاني واخا الله لا خلاني جو جور. بقيت نخمم كيفاش ندير اون سيتي اماغي قدام بزاف لي بينيش. مشيت تندق طق على الناس هكا. شوف بيني وبين انا كان يمكن لي نديه واني خفت. جو سوي با اسيوري بور tu vois. بيان سور. J'étais assuré avec quelqu'un qui avait le permis batelier وديك شي توا، والاخر مشى. بقيت ندق تحل لي واحد المراه عندها بينيش حتى هي. قلت لها اسكو فوت ماري لا؟ قالت لي نو يلي با لا. قلت لها
c'est la péniche d'à côté, est-ce que je pourrais le voir tout à l'heure? قالت لي il va pas tarder, il va pas tarder. رحت شويه هكا هو جا شفتو جا مشيت عنده ان جون بونجور سافا كيفاش كيفاش قلت له واش بغيت تديني من ماكون ليون غدا واش عندك هذا قال لي وي هكا لو فولي بارتير قلت له هذا قلت له بشحال قال لي non on verra ça c'est pas un problème pas question d'argent قال لي moi une seule chose c'est que ma voiture je vais la mettre devant هذه طلع طوموبيلته فوق فوق الباطو. فوق الباطو عنده واحد اه 25 ايه با. الله اه اصاحبي مشيت معاه اه بون طلب لي 500 فرانك سي ريان دو تو كون قال لي 5000 كون عطيتها له ديك الساعه اه انا فهمتيني عتقك. لا تقني لا عطيك تسوق هذاك الباطو اه ما نكذب عليك قلت لي كل شويه نقوم اه هي مايسترو كبير ومشيت لليون بقيت جالس في ليون حطيت الباطو وبقيت عاد نقلب شكون اللي يدير لي الباطو نتاع المغرب الو تسمعني وي تنسمعك. اه وي وي جو تنسمعك. لي جو لي اماغي تما خليته مشيت نقلب ومزهر صاحبي تعطيك رضا الوالدين راه اه الزهر كنقلب وانا نطيح في واحد السيد هذاك لو ديريكتور دو بور قال لي ما تصاحبت معاه مشينا تعشينا انا وياه تان جون اتيفال تري تري جون ودار لي غير باش يهز لي الباطو ويخشي لي في واحد الباطو اخر 1000 يورو سي ريان دو واو. تو فريمون زيرو سي ريان دو تو اه هو مسكين عاوني قال لي عرفتي شنو راه واحد الباطو تيمشي من عندنا من هنا تيمشي حتى القنيطره اه كاريمون. اه قال لي هذاك لاغماتور نتاعو راه يلي تري جونتي اه راه ساكن في اغل قال لي راه ساكن في اغل قدامك قال لي هذاك نعيطوا له سير شوفوا راه هو يدير معك شي حل مشيت عيطت لهذاك السيد مسكين تري جونتي واحد بابا كول بالشوط والقرقابه تا هو مسالي مع راسو طاحت فيه هو هذاك امبيكابل مم. قال لي هذا بايت دايو كنت ندير سلا بون هذا قال لي جو با تو ديبوزي سالي غير قال لي جو با تو ديبوزي سالي وبعدا فرح قربك. اكادير ما كاين مشكل المهم غير وصلوا بعدا المهم انا تو فير il me l'a déposé à Casablanca et c'était une autre histoire c'est pour ça que كون نجي نعاود لك شكون اللي خرجوا لك دابا من الباطو دابا ديتي هذاك الباطو ديتي لكازا من بعد جبتي بسلا وتما كاين بدات عاوتاني جيت فين بدات. سايقو جيتي منين من دار البيضاء لسلا. اييه جيت سايقو من الضرب انا جيت سايقو اه ما بغاوش يعطوني شي واحد يسوق الباطو د الوداد اه اييه حتى ما بغا يعطي لي ايوا لما غير مارشون ما بغاوش جيت سايقو راسي اه خديت ان بتي روموخ خدامي وجاي اه ومنين دزت قدام دايوغ نعطي البونجور الجدرميه اللي كانوا قدام الباطو الجدرميه اللي قدام القصر ديال الصخيرات اه انا وصلت قدامهم هما بقاو بالبوق فين ماشي هما يدخلوني للبحر باسكو انا ملي كنت ماشي باش نبقى نشوف لاكوت داكور باش تبقى باش ما نتلفش بيان سور ليتورال. ومني وصلت قدام القصر هما يجيو لعندي ودخلوني مي دخلوني لداخل ما بقات تبان لي حتى شي حاجه مجافره كنتي غترجع لليوم. ما بقيتش عارفين راني فهمتيني غير ايزون ايتي سوبرب سبقوني بحال اللي داروا لي الطريق تا وصلوني لسلا مانيفيك فوالا وصلت لسلا وحطيت الباطو ودرنا الباطو وراه خدام الحمد لله راه مازال خدام الحمد لله ريستورون دونك كوني اترافير تو الماروك. زين راه كما قلت بزاف ديال الوقت خاصنا باش ندير معك ولكن انا بسلت على الناس بزاف واقيلا بزيت على الناس بزاف لا اون بو با تيرميني بلا ما نهضروا على ليبيزود دو تا في في فاس مع الماس. وي لي 3 كوب شنو كان عندك اش كان عندك كل رول تو افي اكزاكتومون اي كومون كيفاش عشتي داك حيت كاين بزاف الناس ما عارفينش هاد القضيه هادي الناس يعرفوا عز الدين تيسمعوه في لا راديو يجو son rôle, les jeux sont entre guillemets son rôle, mais les gens parfois ils occultent هاد la partie هادي ديال حياتك اللي دوزتي مع الماس. انا شوف انا ملي جيت للمغرب ما عمري ما بغيت نخدم في الكره جو فولي با ما بغيتش باسكو شفت شي حويجات في الاول قلت هذا ندخل لهذا الشيء انا جيت لواحد العالم ديال الكره تما بشكل ونجي لهنا بقيت شي 8 سنين ما 9 سنين ما خدمتش في الكره كاع ما 10 سنين واقيلا حتى واحد النوبه جات عندي الجمعيه السلويه تيرغبوني باسكو باش يكملوا الشامبيونات كان خاصهم انترينور ديبلومي وكان سمير عجام مشى مع اونري ميشيل لا كوب دافريك
Ouais. وانا عيطوا لي باش نجي غير نقابلهم واحد بتيت بيريود دو سيمين 3 سيمين على ما يجي سامي ما 3 سيمين Ouais. مع العمده تسلا كان صاحبي البريزيدون صاحبي واني تنقول لهم انا ما تندربش ما ça m'intéresse pas بقاو عليا جو لي في دربت معاهم ما تخلصونيش جو لور دي غراتويتمون ما جيت هما دابا تسقسيهم كلهم تنقول لهم انا نجي نعاونكم على قد جهدي ومشي بحالي جو لي في لا بروميير فوا واحد 3 mois شي 3 شهور وانا تندربهم اون بروميير ديفيزيون اون دوزيام ديفيزيون طلعنا للبريمير ديفيزيون سمير كان هو اللي كمل لا سيزون ديال دوزيام ديفيزيون بقات شي 2 ماتش باش نطلعوا هو طلعنا من بعد انا وليت سميتو ديريكتور عندهم ديال ليكول دو فوتبول ديال الدراري الصغار باسكو جافي اون باسيون بور لي بوتي اللي تيلعبوا وديك الشيء وبقيت خدام معاهم فوق ما تيدحيو شي مدرب عز الخياطي تنجي انا تيدحيو البريني تنجي انا فهمتيني قريب والله لا قريب وبلا فلوس فرحانين من لابينيش للتيران تماك قريب اون بروميير ديفيزيون درت معاهم شي جو با 5 6 ماتش ما 7 ماتش في العام الاول العام الثاني عاود درت شي 5 ماتش جو ديبان وتمشي نقلب على المدرب شكون اللي غادي يجي انا وياهم تمشيو نقلبوا على المدرب سي غير بور واحد النوبه نتلاقى الله يرحمه رشيد البوصيري الله يرحمه في هذا النهار هذا تلاقيت رشيد البوصيري وديك الشيء وقال لي عزدين عرفتي شنو ما هو ديك الساعه كان صاحب بزاف مع مروان بناني كان ديك الساعه مخاصم شويه مع الرجاء وكان مصاحب بزاف وديك الشيء قال لي عرفتي شنو راه مزيان كنت تجي تعاون واحد السيد ديال الماس هادي قلت له رشيد عرفتي شنو راه ما تخدمش انا راه سا مانتيريس با نخدم هادي قال لي لا عرفتي شنو لا سي با لا ميم شوز هادي واحد الوليد ضريف جون وراه عاد تو عاد في الكره ومحب الكره واني ما تعرفي هادي يبقى لي وتعرف رشيد انا كان عندي عزيز الله يرحمه والناس ما عارفينش هادشي العلاقه اللي كانت عندي مع رشيد الله يرحمه هي هذيك بقات هكا واحد النوبه وكان عندهم هما بيدرو كان عندهم بيدرو بن علي هو اللي كان عندهم ديريكتور واحد النوبه قال لي عرفتي شنو اجي تشوف مروان اجي تشوفوا ديك الشيء قلت له عرفتي شنو انا دابا نطلع السيمانه الجايه وقيله الدار البيضاء دابا ندوز هي هذيك مشيت وكان معايا رشيد ومشينا مع مروان هادي وقال لي اصاحبي انت ولد فاس هادي طنانين انا كيفاش اي موا avant d'aller le voir j'ai entendu des choses فهمتيني toutes les guerres qu'il y avait au niveau du mas de Fès هادي المكتب مع هذا المكتب هذا تيجر الكوير قلت انا شنو ندخل في هذا التخربيق هذا بقيت هكا المهم قلت bon on va tenter ça reste quand même Fès c'est ma ville c'est l'équipe que j'ai aimé quand j'étais petit كيفاش on va essayer وبديت معاهم واحد 3 شهور من 4 شهور وحطيت لهم الديميسيون تاعي حطيت الديميسيون مع الماس مع الماس حطيت ما ديميسيون مشيت مروان اللي تي با كونتون دو تو هادي باسكو انا ملي بديت نخدم مع المغرب الفاسي كان جو نو ديفي دوني دي كونت افون جو نافي دي كونت افون كافيك مروان جو فولي با المكتب بقى يتدخل فيا يقول لي علاش ما درتيش هادي درتي هادي اجي لهنا سير لهنا فهمتيني انا كنت نقول لهم شوف انا ما يهضر معايا حتى شي واحد كنتي ما عنديش وقت ديريكتور دو ديريكتور جينيرال ديريكتور جينيرال انا ديريكتور جينيرال وهما بدات لا وجبت معايا السي الناصري ديريكتور ادمينستراتيف pour pallier si tu veux à mon manque de compétences tout ce qui est de la fédération administrative العربيه وديك الشيء انا ما عنديش هادشي زعما يفو دير لا فيريتي il m'a été d'un très grand secours في ديك الوقيته انا ديميسيونيت مشيت بحالي باسكو تعرف المكتب تيبقى هذا محط جوج دراري تيبغي يجي يحكم فيك اش تحكم فيا انا ما تحكم نعطيك بعض الترفيقات تحكم فيا ما نحكم فيك فهمتيني جمعت قشاوشي ومشيت بحالي مروان عيا معايا مسكين جلاس et la vie a fait que sur une occasion ils ont eu des problèmes et Marwan m'a appelé des problèmes des problèmes et je lui ai solutionné ces problèmes فهمتيني j'ai solutionné le téléphone كان شويه عندي خدام فهمتيني فوالا هما هذوك عاد فهموا علاش شنو لو رول ديالك عاد عرفوا le rôle que tu peux voilà parce que quand tu mets quelqu'un à une place c'est qu'il a des relations il a des connaissances il a des téléphones il a هادي tu vois فهمتي كيفاش وهادشي ça n'a pas de prix à part tes compétences footballistiques et tes compétences sportives
Il faut aussi que tu aies un carnet d'adresses assez conséquent. étoffé, bien sûr, bien sûr. étoffé. ان كارني دادريس اللي مبني على الاحترام وعلى بزاف ديال الحوايج مع ديك الناس اللي تتعيط لهم. اي فوالا. اي كوم جو لوغي سوليسيوني 2 ou 3 histoires فهمتيني، دو ترونسبور دو لوجيستيك دو سوسي دو شي تخربيقات هكا. سميتو ديك الساعه مشاو عند مروان قالوا له قول له غير يولي معنا. هو جال عليهم. المهم بقى عاود سميتو ودخل عاود رشيد الله يرحمه ديك قال له صاحبي 3 شهور 4 شهور الله يهديك اصاحبي. قلت له اخويا عجبتيني لهادشي انا تعرفني. قال لي لا راه حفتك اصاحبي وغير صبر شويه هذه. قلت له انا راه عندي ديك العقل ديال الجهه الاخرى ديال البحر، ما عنديش هذا العقل ديال التخربيق هذا. هي هذيك بدينا وبقينا ماشيين. بون موا جي مي ان بو دو، هما يزون مي ان بو دو وبقينا ماشيين وديك الشيء ودرنا ديك الشيء. مي انا مشيت في حالي باسكو عرفتهم غادي يمشيو للحيط. J'ai démissionné au bout de 2 ans, à peu près 1 an et demi, 2 ans, j'ai démissionné. ولكن بقيتي انت كنتي في هذيك لاني فاش داو لي 3 ربحنا كل شيء. لي 3 تروفي. ربحنا كل شيء، سالينا ديك الشيء، درنا اون غروند ريونيون في لوتيل رياض السلام. جلست معاهم، je leur ai donné des plannings شنو خصهم يديروا. Ils m'ont proposé انا، je le dis et je te le dis انت للناس هنا، ils m'ont proposé le poste d'entraîneur du Mas de Fès. à l'unanimité avec مروان ديك الشيء. je leur ai dit انا ما تخدمش في الكره، انا اللي يمكن يدير ديروا طريق سكيتيوي وانا نعاونوا من بعيد، وانا نعاونوا بالكوستيم، نعاونوا بالحوايج، ما نعاونوش بالشوط. Bon, ils l'ont pas fait, c'est lui aussi n'a pas voulu. Il est parti de l'académie de Mohamed VI. Il avait choisi d'aller à l'académie de Mohamed VI. mais انا جا عندي مروان قال لي راك تولي مدرب ديال المغرب فاسي. قلت له انا ما ندرب لا مغرب فاسي لا مغرب تطواني، انا ما تندربش وما عنديش الوقت لهادشي. Mais je leur avais donné une stratégie, c'était de vendre une dizaine de joueurs ou de le refaire signer. Parce qu'il leur restait 1 an de contrat, ils étaient tous libres. Et c'est ce qui s'est passé. Skroumi مشى، حجي مشى، البراني مشى، كلشي مشى. ما بغاوش يتبعوا باسكو بون. خليني ساكت، هذاك الدوسي ديال الماس مهمه. فوالا حبيبي، شنو بغيتي علاش نهضروا؟ Alors, voilà, là, le mas Galia. Alors, Abdelwahed Moussaïd qui vient nous rejoindre. Mon respect, monsieur Amara. Quand on vous entend par la radio, on dirait que vous êtes mieux que Guardiola. Ah, mieux que Guardiola. Rigolez le Kaoutem. Ah, bien sûr. Alors que vous n'avez jamais entraîné un club en tant que titulaire. Ouais, tu avec de l'expérience. شكون هذا اللي تيقول هادشي؟ Abdelwahed qui nous a rejoint. سي عبد الواحد. نواجهوه في هذا الشيء. سي عبد الواحد دربت بزاف الفراقي. شوف ملي دربتي راه ماشي تجلس عامين 3 سنين 4 سنين، راه يمكن لك تجلس 3 شهور 4 شهور. سي مي ما تلقاش، شوف مي ما تلقاش راحتك في شي حاجه بلا ما تطول فيها، بلا ما تجلس فيها. سي با لا بين دو ريستي. وي شنو قالوا؟ قال لك لا، قال لك واش نمشيو نفطروا سي سامبل لايف كونتينيو اون ريسك دو نو با رومبر لو جون. قاعد كمل قال لك ما فرقش الصيام. لا شوف انا غير بغيت نقول لهذا الاخ هذا سي الركراكي ما عرفت سميتو كي لا ماشي الركراكي هذا سي الركراكي. قال لك قولها واش عندك مع الركي طالع. انا بغيت نقولها لك عندي مع كل شيء. عبد الوهاب مساعد، عبد الوهاب مساعد. غير بغيت نقول للسي عبد الوهاب مساعد، راه الا ما لقيتيش راحتك في شي موضوع ما تجلسش. ما تبزش عليك في حياتك. الا كنت مازال صغير ومازال جون ما تجلسش في موضوعتك، ما تجلسش. il faut changer، il faut prendre les risques. انا علاش بغيتني نمشي ندرب واحد الفرقه اللي ما عندهاش الكواري، واما اللي عنده الكره تكتب عليها بالستيلو باش ما تهربلوش. شنو بغيت تحمقني معاك؟ كيفاش بغيتيني نمشي ندرب انا شي فرقه اللي مول التونيات تاعهم موسخين؟ اش بغيتيني نمشي ندرب انا بشي فرقه اللي الكازون ما مقصص، ما كاينش الكازون، تيقول لك ترين تحمريه؟ اش بغيتيني نمشي ندرب انا شي فرقه اللي الرئيس يقول لك ما عندي باش نخلصهم والناس تيموتوا بالجوع؟ سير ندرب انت، الا قديتي انت سير ندرب، انا ما تندربش. هذا هو المشكل. باسكو سي ان ميتيي et il faut le faire avec son cœur. il faut que tout soit à disposition pour travailler. الا ما عندكش الامكانيات الكاملين باش تمشي تدرب راك تكون كذاب. شحال من مدرب تيمشي يخدم هو كذاب غير باش يربح الفلوس، تيمشي لتما تيبقى يقول لهم وما تيخلصوش الدراري. كيفاش؟
جمع ما خشاوش كنتي آه. بحالك آه. الا ما قديتيش. م. سي سا البروبليم. الناس يمشيو يخدموا باش ياكلوا طربة الخبز. انا الحمد لله عندي حاجه واحده اخرى، انا ما نكذبش على راسي، الا مشيت خص تكون كلشي كاين، Les كلشي كاين conditions, باش نخدموا. c'est les conditions de travail, parce que sinon, avec Chikulchi, ça va se répercuter عاوتاني مراد على مراد واش حنا عندنا الفراقي الكبار مازال تيكسبوا في الكواري نتاعهم بستيلو فوتر ouais. في الماتش. في الماتش تلقى باش ما يسرقولوش الكره، ها هواك ها راه جا هبني من لا لا اي اختي ها الباص هادي كاتبين بالفوتر، ماشي حشومه هادشي. Ouais, ouais. Alors, le Wydad Fès, tu n'as jamais eu de relation Ah, avec lui? oui, non, c'est un peu une équipe de cœur aussi. Ouais. انا الوالد نتاعي ولد فاس جديد، دونك انا عندي لو بريزيدون ديال الوداد فاس دابا سي كيلكان دو ما فامي. Ouais. سي كيلكان دو لا فامي دو كريمه ما فام. Ah, d'accord. Donc, حسن الجامعي. Donc, Wydad سي Fès, كيلكان دو ما. عندك معاهم وداد عندك. فاس. وي عندي معاهم بزاف. Alors, comment tu vois le match cette année? Sincèrement, je les vois pas parce que ما تنتفرجوش فيهم دونك جو بو با لي جوجي. فهمتيني، ما تنتفرجوش فيهم، شفنا ماتش واحد في التلفازه دونك تنتمنى لهم يطلعوا، راه يسون تران ميت لي مويان على ما تنسمع، دونك جو بونس كو نتمنى لهم يطلعوا. Alors, Simo, Galek, vous avez quitté Radio Mars pour MFM avant de retourner encore plus fort. Pourquoi? Pourquoi j'ai quitté MFM? Non, pourquoi avoir quitté Radio Mars pour MFM avant de retourner encore plus fort sur Radio Mars? Ouais. J'ai quitté راحتي شنو؟ D'abord, اللي بغيت نقول للناس مراد, je pense que tu es dans le même cas que moi, Ouais. c'est que Lino et Hicham, d'abord, c'est des amis à moi avant d'être Exact. des gens avec qui je travaille. Exact. أنا هشام ولينو عندي بحال je sais pas, c'est presque ma famille, c'est la famille نتاعي. مي بعد لو تيوقع شي سوء تفاهم صغير ماشي حاجه، دونك انا في واحد الوقيته ليميسيون مارشاطا كان وقع لي واحد فهمتي سوء تفاهم وما بقاش عاجبني الحال. Et comme je suis libre de venir quand je veux, de partir quand je veux, تندير لي بغيت، وما عمرهم ما قالوا لي لا تجي بتسيف عليك ما تجي بتسيف عليك، c'était d'un commun accord. Parce que moi, à l'origine, je n'aurais dû jamais faire de radio. Jamais. انا راه واحد الصديق نتاعي اللي تعرفهم اللي قال لهم لا بدا خصكم تجيبوا زدين، راه تعرف الكره، راه مدرب، راه دار، راه تيقرا ليكيب لو ماتان، تيقرا كان اونشيني طلعانين هنا. Il a vu juste. Il a vu juste, c'est un ami à moi. Et انا j'avais eu déjà quelques petites touches مع لينو وهشام اللي كنت مع المغرب الفاسي، كانوا تيعيطوا لنا في لا كوب دافريك وتنهضر معاهم فهمتيني طون زون طون، تيقول لك الوغ كومون كي دايره الماسك كي دايره ما ماشان هذه تنهضر معاهم. يقول لك نفس التوقيت. شوف والله ما نكذب عليك يا مراد، جي في 15 جور، جي في لي برومي 15 جور دو لا راديو وكنت هادي نمشي بحالي باسكو جو مو سونتي با اليز. Je trouvais que je me suis enfermé dans une boîte. Parce que راك عارف بلا la radio ou la télé, il faut parler gentiment، تكون هكا وتضرب شويه وما تقطعش هذا وهذا ما يقطعكش. Et moi ça je pouvais pas، moi c'est pas ma nature. C'est pas ma nature. فهمتيني؟ واحد النوبه ما بغيتش نمشي، ما كنتش باغي نمشي ومادام قالت لي راه خصك تمشي، راه عندك لا ما فيها ماشي، قالت لي لا تمشي حتى تما وتقول له ما بقيتيش باغي تجي، ماشي هكا ما تمشيش. بيان سور مشيت باغ كوريكسيون. وانا مشيت دخلت ديك النهار وانا ديك النوبه انا خربقه، قلت لهم حافظي خير مودريتش وهي ناضت. عقلت على ذاك النهار، عقلت على ذاك النهار. Une des fois où tu vois et je me suis dit voilà c'est ça la radio. La radio c'est que il faut que نشطوا مع الناس ونضحكوا مع الناس، داكشي ماشي داكشي كونسونسيوال. لا اختام راه داكشي قديم صافي بركه صافي، نضحكوا مع الناس، نضحكوا مع الناس ونشطوا وقول داكشي اللي في عقلك صافي. وانا قلت والله من هنا للفوق داكشي اللي تيدوز لي في عقله غادي نقولوا. داكشي اللي كاين اللي بغى اللي عجبو الحال اللي ما عجبوش الحال ما عجبوش الحال. وكاين est-ce qu'on est sûr c'est avec toi qu'on est toujours pris à contresens ou la contre-pied. ما كاينش، tu n'es pas dans le conformisme. Je suis pas dans le conformisme parce que j'ai un défaut في الدماغ نتاعي، تنبدا نخمم بعد النوبه sur des questions bêtes. Sincèrement c'est pour des questions bêtes. Par exemple لينو pour rigoler، لينو واحد النوبه جا صباح تهضر لي على لي جوز اولمبيك ديفير، هذه باش نضحكوا شويه مع الناس.
Jeux Olympiques d'hiver, la Russie, 35 médailles, هادو 40 médailles, هادو هذا. قلت له ايوا شنو؟ ايوا قال لي كومون شنو ايوا شنو؟ تعاود tu racontes عاود يبقى يقول لي. قلت له شوف انا غادي ندير لي جوز اولمبيك دو سابل وغادي نقول لهم يجوا يلعبوا معانا. يا الله يلا قلت نشوفوا له هادشي ديالهم. غادي نديرو السورف سور لو سابل، غادي نديرو كورير سور لي درومادير، غادي نديرو مارشي بيي نو سور لو سابل ا 40 دوغري، ونديرو هادشي وقول لهادوك السويسريين والمانيين والطاليانيين تاعك وهادو يجي يلعبوا معنا، واللي ما يقولوا لناش نقصوا من السخونيه نلعبوا ب50. قلت له لا بروف كوم كوا جي ريزون. سي كو سولوي كي قال له ماراثون دي سابل شاك اني سي كي؟ حنسال. منين هذا؟ من سويسرا، من المانيا، من طاليان. يلا هذاك الشيء اللي كاين. عز الدين. الوغ قال لك بغداتي سي كون لا دوزيام بارتي السي الغيواني. راه هذا خاصو 5 بارتي. راه هادشي هذا اللي عارف انا المسائل اللي عارف راه الى فريمون افلوري les parties de sa vie qui restent quand même, qui m'a dit comme plein de choses à raconter à ses enfants et كاين لا بعدا نقول شوف les enfants dès qu'ils ont commencé à avoir l'âge de comprendre تنعاود لهم. Ouais, c'est bien. انا ما تشي دوبا نعاود كيف كنت نبيع كاوكاو في لابلاج. Saison 2, Asdin, saison 2. Bon, en tout cas, Asdin, aujourd'hui, c'était vraiment magnifique. Wallahi, là, mec, moi aussi, on a choisi de passer هذا الوقت هذا. C'est un créneau où il n'y a pas beaucoup de vues. ولكن الناس qui nous rejoignent, il y a la possibilité de revoir. Sincèrement. شي واخا يكون معنا جو سي با شحال كاينين 20 دابا ما شفتش لو كون ولكن شوف الا كانوا معنا غير هاد الناس هادو لا كريم دو لا كريم بحال اللي جالسين معنا في شي طبله وجالسين كسارين واش انا باغي الناس كلهم يعرفوني؟ لا 20 هادو صحابنا جالسين معنا كسارين معاهم ضاحكين وهي احسن حاجه في العالم فهمتيني والله احسن حاجه. هذاك الشيء اللي كاين. ودايوغ راه يا بوسيبيليتي دو ريفوار sur la chaîne YouTube msport.ma. Donc on a la possibilité de reprendre وتبارك الله. لا شوف لا يعطيك السر ما تدوزاش بزاف باسكو غادي ندير الفيلم تاعي غادي يكونوا شافوا بعد هذا الشيء. Tu vas inventer le film. Bonne annonce. Ah oui. On a eu des amis fidèles اللي متبعينا depuis le début. سعيد قرقوبي بغداتيس. قول لهم شوف مراد خصك تقول لهم راه جبناهم حتى الفطور وصلنا لهم الفطور. داكشي اللي كاين حنا شنو de toi à moi vraiment un numéro très sympathique. معاك بزاف. Et tu m'as fait le plaisir de répondre à l'invitation. قيد فين وقفنا. دابا كاوكاو. شوف خليك فين وقفنا وخليهم دابا شي 15 جور ان شاء الله ماشي حاجه نعاود نديروا شي حاجه اخرى ونديروا لا سويت. وشوف راك ربحتي واحد بحال ما كاين جوردان صافي هذاك الشيء لاست دانس حنا غنديروا لاست دانس. قال لك راك ربحتي انفيتاسيون سعداتك. قال لك اجي عندي لباريس. بغران بليزير. شكون هذا الاخ هذا؟ سيمو. قال لك اجي عندي لباريس ان شاء الله بغران بليزير وبصحة فطوركم. ميرسي ابو ان شاء الله. on va se quitter avec هاد لي مورسو ديال ناس الغواد. يلا على طاك بوعلام الجلالي وانا راني مشيت. فين مدام كلشي في الدار. تو الموند سلم عليها بزاف ولا لي زونفون وكلشي حبيبي. بارك الله فيك. تو دميم ميرسي با عز الدين. ميرسي بوكو. ميرسي ابو سي. سالي لي غا. واش دراسك سيزون 2 avec grand plaisir. Ciao. Voilà, donc merci les amis, merci de nous avoir suivis. Le 6e numéro déjà de toi à moi, ma bkhawalou الفطور. غنقول لكم bon appétit. بصحة وبقاو ديما معنا. Donc كما قلت عز الدين راه on a la possibilité de revisionner, de revoir هادشي هذا sur ma chaîne YouTube msport.ma. Donc n'hésitez pas, faites partager les lives. Plus on aura de monde, plus on aura d'invités à partager des choses à partager avec vous. Merci Saïd, de bout en bout. Merci beaucoup. Bye bye, bon appétit. Ciao.